السلام عليكم كلكم أزول. أنا فرحان بزاف اللي أنا في المهرجان ديال مراكش، شرف كبير. سي سخا لا بروميير فوا اللي الفيلم ديالي بغا يدوز في اليوم الثلاث، دونك مرحبا بكم تشوفوا بعينيك تنشوف بلادي. اي سي أنا فرحان بزاف هذا الشيء، سي واحد الشرف كبير اللي أنا في سيليكسيوني في لو بانوراما دو سينما ماروكان مع الفيلم الوثائقي ديالي، دونك سي ان غران اونور. هذا الثقافة ديالنا، تراث اليهود مع المسلمين، تعايش تسامح، هذا التاريخ ديالنا، الثقافة ديالنا. الناس يعرفوني مع مون بروميي فيلم اللي درت 7 سنين دابا، تينا غير جيروزاليم، اللي تهضر على الماضي بين اليهود مع المسلمين، تعايش علاش اليهود مشاو بخمسينات ستينات في إسرائيل، مازال عندهم الحب ديال الثقافه ديالهم، مازال اللغه ديالهم. هذا الفيلم سي ان بو ماشي لا سويت، مي جو كونتينيو مع هذا لو سوجي باسكو جمعت واحد جوج الفنانين اللي ساكنين في القدس اللي تيغنيو بالعربيه ديالنا الدارجه ديالنا، اللي مازال عندهم بغا يديروا الباسبور ديالهم وما خلقوا لهي في القدس. بابا ديال المغنيه نيتال كيام هو خلق في تنغير. سي واحد الفيلم اللي تهضر على دابا كيفاش نو لي جون الشباب دابا ديال المغرب المسلمين ديال اليهود عندنا شي حاجه اللي عندنا العلاقه بين هاد الموسيقى، بين هاد التاريخ، بين هاد الثقافه المغربيه. اي دونك سي واحد لو غود موفي اللي صورنا في تنغير، اللي مشينا في تيزكي، اللي مشينا في طنجه، اللي مشينا في صويره، تنشوفهم هذا جوج شباب اللي تيجمعوا مع الوالد ديالي. علاش هو راه يعيش في المغرب، هو انا كبرت خلقت في تنغير، مي كبرت في فرنسا، دابا تنعيش في المغرب. الكنز كبير اللي عندنا في المغرب سي هاد لا ديفيرسيتي كولتوريل، القيمه اللي عندنا في لا كونستيتيسيون ماروكان. تنقولوا عندنا التراث اليهوديه، عندنا التراث امازيغيه، عندنا التراث اسلاميه اكسترا. هذا سي هاد لا الا مشيتي طنجة حتى لاكويرا تتشوف بزاف الحوايج. علاش هذا الشيء ماشي هذا الموضوع ماشي موضوع مغربي، هذا مازال كاينين اللي ساكنين في المغرب عندهم شبعون لي فيلا يرحموا. Il s'est battu pour l'indépendance ديال المغرب، عنده واحد الحب كبير على المغرب. اي دونك هذا الموضوع هذا مهمه بزاف سور سبيسيفيكلي باسكو في المدرسه ما تنعلموش، ما تنقراوش هذا الشيء في ليكول ماروكان. التاريخ ديال المغرب الزوره في المدرسه، خصنا نعلموا هذا كل شيء، توت سيت هيستوار بلوريال لا ديفيرسيتي كولتوريل خصها يكون كلشي في ليكول في المدرسه. معلوم في المدرسه باغ اكزومبل ما تنعلموش على بزاف الثقافه المازيغينيين، باغ اكزومبل الثقافه ديال الصحراء، الثقافه ديال الشمال ديال دوك الناس الكبار هما تيعرفوا التاريخ ديالنا، تيعرفوا الثقافه ديالنا. اي دونك بيان سور لي فيلم ديالي سي اون مانيير اوسي دو بريزي واحد شي دي تابو اللي كاينين، اللي مازال اللي كاينين في المغرب. اي ما خصناش نخافوا على notre histoire. On ne doit pas avoir peur de notre histoire. وما بغاوش يكلموا مع هاد الهضره ديجا 7 سنين اللي تهضروا على هذا الشيء. ديك تو بارل هاد لو سوجي سي تطبيع علاش تطبيع على شنو. اجيو بعدا تشوفوا الفيلم، تشوفوا شنو دو كوا بارل لو فيلم. هذا سي بور موا سي توجور واحد لانسترومونتاليزاسيون بوليتيك سور انا هما مسطين، ما تنعرفش علاش تيقولوا هذا الشيء. انا الموضوع ديالي ماشي على اسرائيل فلسطين، لو سوجي ديالي تنهضر على المغاربه اليهود اللي مازال عندهم الحب ديال الوطن، الحب ديال الثقافه ديالهم. هذا الشيء سي سا لو سوجي.
بغيت نقول لهم الناس اللي تيقولوا هذا الشيء، سيروا تهضروا على الناس ديال اللي تيميتوا في السبيطار في الاطلس، سيروا تهضروا على الناس اللي تيميتوا في سوريا. علاش ديك يا واحد لو سوجي اللي تهضر على اليهود تو سويت تطبيع؟ شنو العلاقه ديالها؟ هما مغاربه ديالنا اللي ما عجبوش من الحال يسيروا، سي با ان بروبليم، مي عندهم لا ليبرتي، الحريه، ما عجبهمش الفيلم، ما عجبوهم اكسيتيرا اكسيتيرا، مي ils ont واحد ils veulent tout le temps instrumentaliser هاد لا كيسيون. كاين الناس تيموتوا في اليمن المسلم، في سوريا، في بغداد، في افغانستان، علاش ما تيقولوش والو على هادشي؟ شكون اللي كي سي كي تو هاد الناس؟ القاعده والبغدادي ومتى ايزيس اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك الاخرين اللي تيقولوا هما مسلمين، هادشي ماشي الاسلام. دونك بغيت نقول لهم اجيو بعدا تشوفوا الفيلم، ابخي نقدروا نهضروا انصامبل. بلادي بعد الفيلم تنشوف بلادي بعينيك، تنشوف بلادي سي لا بروميير فوا. ابخي ان شاء الله يكون سيليكسيوني في بزاف لي فيستيفال في العالم. اي تنخدم على بزاف الحوايج، مي ان فيلم دو جو با كومون دي، ان فيلم دو فيكسيون. الفيلم ماشي وثائقي مي فيلم فيكسيون اللي تهضر على اوتور دان اوبيرا امازيغ على الثقافه ديال الامازيغيين. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.